سيورتي ستريبي قاشل في مكاد الاصلي. السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، والامهات كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله وفي احسن حال. اسمحوا لي واحد دقيقة نهضر بالريفيه. واحد الرسالة بغيت نوجهها للناس الحسيمه ديالنا. السلام عليكم. مخ تجي مليح، تمنى كلشي تكون مليح وبصحه جيدة يا رب العالمين. اول حاجة بعد جزاكم مني شكرا تشجيعاتكم يتحموشين الامهات، المهم يحموشن ردتني تيجينا les commentaires سبحان تشجع عماي، والله ما انا فرحه بزاف. تواريخ يسسن الحسيمه يحاموشن الحسيمه الامهات، مهم صحاب عرفنا تشجعنا. غيجي الشرف مغا بزاف والله العظيم، يعني يتسعيد اوارنكم سبحان ازوالكم مني شكرا بزاف. زهور نورينو يزو غادي يودان اذا يقان les commentaires قاشم تاكات سيور التاريخي قاف الكاد الاصليين زواكم مني نشوف كاغ الاصلينو ماشي صافي وسيور شي ستريفي خام كاغ الاصلينو حشومه بلاد ما بينيه ورا. والله حشومه جارحه يا ورا بزاف، حيت نش تاريخي ديجا كاعكم فيديو يعني عارفه خصك نص نعرفهم نجزي الحسيمه ما قال الحسيمه الوالدين نديري فيا نكاغ الاصلينو هذا كاين نكاغ الاصلينو ما رانيش اني غنبقى نشوف جوزي الحسيمه نكاغ الاصلينو نتفق غاكيكم اشكون معذرة، ولكن نشو نكاغ الاصلينو ماشي معناه ما رانيش السيور الصعراف خاصة في نكاغ الاصلينو غايولا نكتا مقاسي كاع يجيو لنا تسنانا غاس قربان. يعني الحمد لله نشني كلشي المغاربة كلشي ذو مكان وخصنا نمشي غير خص غاميه اكم شارحه ما وقعت سيور سريفي ديجا ني راكم غايولا نسمخ بزاف وتجيو ديري فيه تزو غادا يسم كلشي هذا يفهم. طري ماشي راهم رحالهم يجاوبوا داميه السيور حيت راه نشي قيمة ديال الحال بزاف ولا تعجب شي الحال خمي ذا يلقى حد قاف الكاب الاصلينم اورا وزغ شي تسريخ شنها حيت نش عماصو نكا الاصلينو عماصو تيدني عماصات نكا صافي. المهم دمانايا السيور شي حاجة الاندفاع يمكن مسنا المهم ولا يعجب شي الحال وعا كاع مي غفصه ناس نهارا لا والو هاد السيوره باش هذا يفهمن باش صافي عند النقطة الموضوع. البنات غنرجع العادية ما يبقاش فيكم الحال، يعني راه كاملين الحمد لله الناس الحسيمه كيفهموا العربية، يعني الحمد لله ماشي زعما هضرت بشي لغة اللي ما كيفهموهاش، يعني كيفهمها المغرب كامل. المهم دابا بغيت نصايب واحد الكيكه ساهله يعني ما كديش الوقت نهائيا بتاتا. كندير جوج بيضات البنات. هاد الكيكه راه كنعرف نظن كلشي كيعرفوها، حنا كنقولوا لها بيسكوتشو. بيسكوتشو، ولكن انا كندير من فوقها تفاح كتعجبني كتجي ساهله. انا كنخلط غير بهذا كيعجبني نصايب راسي. كنخلط الاول البيض، المهم كل واحد الطريقة ديالو باش كيصايبها، وكنزيد معاها الزيت. ايوا كي دايرين الناس المنطقة شنو كيقولوا منطقة واحد، الله الا سعداتكم. عرفتي منين شفت الناس الحسيمه خارجين حسيت بالغيره خارجين في الكورنيش حدا البحر، والله سعداتكم بالصحة والراحة، ولكن قدروا شوية الاحاسيس ديالنا ما تجرحوناش. راه حنايا جالسين معاك في الدار، راه 3 شهور الدار، يعني خرجت مرات قليله يعني غنسخرا ورجعت للدار. داكشي محسوب محسوب محسوب. زدت الحليب البنات كاس، هادي راه كنظن كلشي كيعرفها، انا بغيت زعما غنشاركها معاكم. سهلة وما كديش الوقت. كندير السكر كل واحد على حسب، انا ما كنكثرش بزاف، درت غير هذا يعني تكون شي 4 معالق السكر صافي. كنخلط عاود. انا كنبقى ندير هادو وكنخلط باش تخلط مزيان باش حتى في الاخر كنديرو الطحين. الناس الحسيمه شفتهم فرحانين بزاف خارجين. واخيرا ماما قالت لي الحمد لله، دابا بمجرد عرفنا بلي صافي عندنا الحق نخرجوا، قالت لي ما خرجتش. جات واحد الخطرة مشاو هاد البارح، مشاو الرحلة. بصحتكم، بغيت نقول لكم بصحتكم وراحتكم، العقبة لينا. درت واحد هاد vanille ايوا بالصحة والراحة والعقبه لينا. المنطقة حنا رقم 2 ان شاء الله، باقي يجي الدور ديالنا. خصنا غير نديرو الاحتياطات ديالنا، يعني واخا تلقونا يعني بحال دابا الناس الحسيمه، واخا تلقوهم يعني احتياط ديالهم، الكمامات ديالهم، احتياط واجب. هو تيمشي هادشي خطره. شوف كندير طحين وبشويه بشوية وكنخلط. دابا انا الصراحة ما كانش يعني نوريكم هذه حيت كلشي كتعرفوها، ولكن ما فيها باس يكون شي وحده كتفرج فيا وبغات تعرفها. هذه déjà راه حطيتها لكم في انستغرام في story ديال التفاح. خصنا ندير هكا نخلط. ايوا هي المنطقة ناس الشمال، الحسيمه، المهم تطوان، الحسيمه، طنجه باقي، طنجه باقي فرحانين مع راسكم، ناشطين والله بالصحة وراحة ان شاء الله. حتى حنايا دابا يجي الدور ديالنا. لقيتوني انا بغيت نهود الحسيمه، نمشي للحسيمه صافي مادام القضية تما مطلوقه والناس خارجين، قلت نمشي للحسيمه ان شاء الله. على حساب بنتي مسكينه والله العظيم قنطات صافي، يوميا كتبكي، يوميا لاصقه لي حدا باب الدار كتبغي تخرج، بالخصوص منين كتشوف باباها مشى للخدمة كيحسب ليها ما فين مشى، كتبقى تبكي كتبقى تغوت. المهم صافي بقات فيا، كنقول لها خصني ضروري كنستنى ان شاء الله يا ربي زعما الا طلقوا الطيارات غنهود ان شاء الله يا ربي العالمين. دابا ما عرفتش واش طلقوهم ولا باقي. الا كان عندكم يعني شي فكرة واش طلقوهم او ان شاء الله عليا، ما كرهتش تخليوه ليا في les commentaires. بالنسبة للي الناس عارفين، انا كل مرة كندخل باقي ما لقيتش. ديك الخطرة قريت باللي غيطلقونا، شوف انا نسيت كنتهضر معكم. ديك الخطرة قريت باللي غيطلقونا في زعما يطلقوا الطياير في هاد 16 في الشهر ان شاء الله. ايوا على الله، على الله يا ربي. اخباركم؟ نسيت كنتهاود معاكم وما خلطتش، وحتى العجينة شوية ثقيلة. انا ما كنديرهاش ثقيلة، كنخليها شوية مرخيه، غندير عليها شوية د الحليب. شوف ملي كتلقاو العجينة شوية ثقالات، انا هاد الاخر الكيكه اللي كندير دائما خصها العجينة تكون مرخيه، ملي كتلقاوها شوية قاصحة غنزيدو غير شوية د الحليب، شوية د الحليب باش تخفف ليكم. شوف انا كاع وسخت الارض. الماكينة باش كنصايب بها الحلوة خسرات لي، ايوا لقيتهم شي وحدين في مرجان ما عجبونيش. دابا ما كاين اللي تغخدم باليد.